صالح بركة اليوم اختار انه يحكي لنا على لساك كيلي. فاشن كود. عسلامتكم عسلامتكم. اي نحس روحي يزرع عقل هكا. اللي شنو تحب؟ اللي حد قومي نقز مثلا. نجي نقفورات نجي انسان هكا واحد نقبح ذاك نعمل لك هكا الماسك هذاك جديد. ميرسي على الكادو يا امنه، ميرسي يا فتى. نقعدوا والله بالحق فور اون فوا خاطيني معناها. لي كافاليي باهي عام 1892. دونك كيف ممكن تعرف دون لي ميزون دو كوتور ولا دون لي غروند براند يمشي القطعه تمشي وتتطور، سواء تتطور على خاطر فيها دوموند والعباد تشريها، يعني تولي ما البرودكسيون تاعها تكبر والا تنقرض، يقول لك ما مشاش اون باس اوتر شوز. دونك عام 1923 تولد نوفو ساك اللي هو اسمه توربيدو. فوالا نحكي لك راهو ليستوريك، انا نتابع في الحكايه في التاريخ كل واحد دومينو انا نعس عليك هذايا ساك تجعل كيف في الميزون ارميس باش يتحط على الباب نتاع الكهرباء، كيف باش يحطوا فيه، يعني يتحط من الداخل باش يحطوا فيه كيف الجربج نتاع ليكيتاسيون. دونك نقولوا الجربج بما فيه كل شيء، يعني البومب البوت كل شيء. فوالا دونك كيف عام 1930 هذا روبير دوما واحد من العائله، خاطر هما ارميس قعدوا فامي. فوالا لازمكم تعرفوا ارميس راهو سي با فرونسي، سي اون فامي الموند دوريجين. داكور دونك قعدوا عائله كان لي ديسوندون وراجل بنت يورثوها اون سوسيتي فاميليال، يعني تحلت برشا هي في الفامي، يعني ما قعدوش سكسيسيون تاع وليد دي بير فيس. لا فما خاطر الانساب دخلوا زاد في الحكايه، وداير قعدوا شادينا الانساب اليوم دوجوردي، سيتي الانساب هما اللي شدوها خاطر الباقي كل توفى ولا يرحمه. الله يرحمه. دونك دوكو هذايا روبير دوما عمل كيف ساك مي سبيسيالمون للنساء. قال تيان اون فا بونسي على لا فام، خاطر وقتها النساء يلزمهم الساكن يخرجوا، فوالا كانوا قبل ما يهزوش ساك خاطر ما يهزوا حتى شيء، عيب. الراجل اللي هز الحاجه كان ليفونتاي ولا والصحابه نتاعها. دونك قال لي مانيش اللي عايب الحكايه كيفاش شنو راه هذا واحد شبيه واحد عنده اون سويت، عندها شكون دام دو كومباني، مش هي اللي تهز، يعني هي تهز الحاجه ما هي ما تهزش كبريه، نحكيو على لا نوبليس يعني اللي مازال باهي هكا عيب على ربيعه يرحمها هز هذا شنو لا عيب مازال شكون في جرتها كان مش 10 عباد في جرتها. دونك فوالا قعدوا من عام 1892 حتى لين جا نهار وفما ساك تعمل. هذايا الساك هذايا تعمل en 1935. يعني ça c'était une nouvelle création. مي الساك هذاك قعد dans l'ombre. كيفاش هو البوم نتاعو صار؟ عام 1954 عمك ألفريد هيتشكوك اللي هو مخرج أمريكاني معروف كبير برشا، دايوغ طلع برشا الى ألفريد هيتشكوك طلع برشا دي ستار وإلا شونجي لي كريتير ولا الصبغه نتاع السينما في العالم، خاطر توا ولا اون ريفيرونس بيان سور. وما فماش مخرج ولا ايكول دو سينما ما يقراوش على ألفريد هيتشكوك. فوالا دونك ألفريد هيتشكوك يعمل في فيلم اسمه لا مان اوكولي، غزر لي الكوستومير نتاعو اللي هي اديت هاد. هذا سي تري امبورطون دو دير لي نون باش جماعه المهنه في تونس، سوا لي كوستوميي ولا لي رياليزاتور ولا حتى لي ستار، سي تري امبورطون خاطر مش ممثله تمثل مدوجك في التلفزه وكهو، لازمك تعرف عندك هيستوريك بيان سور، ثقافه وتاريخ تاع ممثله ونتاع كوستوميير ونتاع مخرج وكل هذا. شوف بعد ساعات هذا الكل باش نحكيو على ساك. فوالا عام 1954 بعثهم لباريس، قال لهم امشيوا للبوتيك هذايا ارميس وشوفوا اشريوا باش تشريوا لي زاكسسوار. اي بان شريوا كل شيء، شريوا توت لا كوليكسيون كي تي اكسبوزي على خاطر كل شيء عجبهم. Entre autres, il y avait ce sac-là. اللي هو ما كانش عنده اسم. الساك هذاك شريوه يعني في اللول يشريوا الحوايج الكل. روحوا لأمريكا. خالتك غريسكيلي ممكن هي هبطت لباريس تضرب فيها لو برانس رينيي تاع موناكو. شو زهورات
سعود حتى هي مش كان سعود حتى هي الزينه اللي فيها تبارك الله يعني سي اون دي بلو بيل فام دو موند في زمانها وفنانه معروفه سي غريس كيلي يعني بالاخر اللي ما يعرفش غريس كيلي يضرب غريس كيلي تعرفوها البلوند هذيك لا بلوند تري بيل تري بيل تري بيل فام ان تو لي كا دونك تضرب فيها وقتها هو اللي تي برانس فوالا دونك الساك جيبوه لها ليها هي لا مازالت هي تمثل على روحها الساك كي هي عرست الساك معها خاطر سيتي سون كو دو فودر elle est tombée enceinte يعني حبلت من البرنس لكن cette époque là ما ينجموش يقولوا هيا انا توا جو سوي انسانت خاطر سي توت ان بروتوكول برانسيي فوالا دونك باش تخبي كرشها حطت الساك قدامها دونك الا تونو كوم سا ودايوغ هو ساك تعرف بالشده نتاعو واللي هو تعرف وتسمى على اسم كيلي يعني غريس كيلي دونك الساك هذايا دو نو جور من اغلى السيكان في العالم يعني اقل موديل فيه يعني لو بازيك دو كيلي 7000 يورو 7000 يورو لو ساك Hermès. On parle de 7000 euros حتى لو ساك طالعين احنا طالعين لو بازيك يعني ما فيش شيء فوالا اللي ما فيه حتى شيء دونك فما دو غروند فام في العالم توا سي دي غروند كوليكسيونوز دو ساك كيلي منهم فيكتوريا بيكام ان فيت كيف ماك تعرفي كانت غني خذات جوار يظهر لي كل بومت ولا كل اونترينمون يمشي يشري لها ساك خاطر سي با ايفيدون سي با لو كان تاع توانسه بيان سور جوارتنا مي بون ان شاء الله يا رب هو غالي الكيلي هو الكيلي لو فري جو دي هو غالي برشا اول حاجه ويلزم واحد يعرف قيمته خاطر اللي مش تهز ساك كيما هذا شوف البنوار اللي لبسته شوف الصباط اللي لبسته والمشطه اللي قدتها هي دايوغ عبد الستار هو ما il le donne pas n'importe qui يعني c'est un sac personnalisé codifié يعني حتى كي تسرق يتعرف خاطر فيه كود وفيه لي انيسيال نتاعك ومعمول سبيسيالمون ليك انت يعني كيما برشا قطعات توا دون لو موند دو لوكس الكراب وكل يتعاملوا لعباد معينه اي معناها سور كوموند سور كوموند فوالا انت نورمالمون اليوم تجيب لنا انا وحاوله ساك تحكي هكا ساك كيلي وانا نقعد نصور ونحل في جوجل نورمالمون تودنا كل وحده كيما ودتك هي باللي برودوي خذوا دي برانس وانا نجيب لكم لي ساك ولا خذوا دي جوار انت عتجيب لنا لي برانس الصوره حسي لما في الصدور شوف حاولي الراجل الاثنين